طلع الهجرة الحين هذه. ايش رايك بتخميش؟ ها؟ اوه مريض انت. ساعة عملية على حسابي. لا اصبر اصبر، ما مريض، امزح، ذا لبس بس. لا، لبس عملية على تنكري. حسابي. لبس تنكري على حسابي. اسمع، تدري عملية بكم؟ اها. 3 مليون، لكن انا أوف. بدفع عنك. خلاص يلا، ما مشكلة. جتك فرصة، خلاص لا. خلاص ما مشكلة. تحتاج عضو من اعضائك، يعني مثلا. لا، احتاج كل شيء. مثلا رئة شيء، لان احتمال تنقص ترى. لا، خلاص، كنسل العملية، كنسل. يعني انا مسعف ترى يعني. كنسل، خلاص كنسل. ما تبي؟ لا، خلاص، احسنت، بارك الله فيك. بديك مكان، بديك هنا اشعة، شوف اذا لا يعني في ريحة خايسة يعني، خلاص اطلع برا يلا. اطلع، خلاص. تدل الباب انت، يلا اطلع. يلا. من الباب هذا. يلا، ايه يا ولد. كيفي كذا نفسية. الهوية. لا، ما اعطيك هويه، اعطيك هويه ليش؟ عطنا هوية قبل لا تموت يا ابن الحلال. ليش تعطيني هويه؟ ابي اشوف هوية، ايش فيك؟ لا، ليش تشوف هويه؟ على اي اساس؟ ايه ها؟ هوية الشعب يا ابن الحلال، تبي تموت؟ لا، هويه ليش؟ كم معك؟ خلاص اسحب الهوية، يلا كم معك؟ ايش فلوس؟ إيه، كم معك فلوس؟ قلت لك ما عندي شيء حرفيا، انا عندي تعرف كم؟ كم؟ 35,000، ما عندي. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. فلوس، انا موت مطفى. والله، 35,000 تقول ما عندك فلوس. ما 500، ما 500، ما 500، 35,000. 35,000، تعال خلني اخذ لك فلوس، تعال. 35,000 واجد، 35,000. طيب والله بالعكس اشوفها زينة زوينة. عم 35,000 وايد، توني مشتري سيارة. يا شوف باخذ منك 20,000. ها؟ بكسر. تعال اسمع، تبي يمكن استفيد منك نفس بقالكم موجود كذا، يمكن بعدين منها بتطفش عندنا يمكن. هوية، طيب ليه؟ ما فهم حاجة، هوية ايش فيها؟ لا انا ما اعطي هوية كذا، بس انا ما اعرف ايش إيه؟ ما اعرف ايش يصير اذا اعطيت هوية، انا ما اعرف. إيه إيه ليه ما تبي تعطي هوية؟ طيب ليه؟ انت والله ما في سبب. لا يمدي اعطي هوية، ما قال انه ما يمدي اعطي هوية، يمدي، بس انا ما بعطي هوية، اكيد ما بعطي هوية. هوية ليش؟ طب إيش ترى الهوية؟ باللعبة احنا. هوية يطلبها الشرطي بس. احنا باللعبة قصدي. ها؟ اقول احنا في لعبة قصدي، ما احنا في حقيقة ترى. ايه فاهم، بس انا نفس الشيء في اللعبة، الهوية اعطيها بس للشرطي، ما اعطيها لشخص ثاني. اجل خلاص اسحب الموضوع وابي فلوس. تبغى الفلوس؟ طيب فكني زين، ايش يضمني بعد بتخليني؟ طيب دقيقة. وقف، يلا اسحب فلوس. ايش اسحب؟ بحول لك الفلوس خلاص. صدق ودي اعذبك، ودي اعذبك. كيف؟ ودي اعذبك، ودي اعذبك. ودي تعذب ليش؟ ليش كذا فيك شيء؟ كم معك بالكاش؟ كم معك بالكاش؟ اسمع، ما كم معك بالكاش؟ هديها شوي، هديها، لان الكرسي بينشق تحتك من كثر ما انت شاد عليها. ليه؟ هديها شوي، هديها، ريحها شوي. ايش فيك؟ فاهم؟ ما عندي شيء. بنعذبك ثم نذبحك. عذبني اذبحني، هذا ما مشكلة، ما بتاخذ شيء من عندي. وبشيك تعرف كم عندي؟ ما عندي 35,000، عندي مليونين، عندي مليونين، مليون ونص. ايوه نص يا اما مليون ونص تتقسم ما بين. يلا عندي مليون وقريب نص، ما هو نص لكن قريب نص. انت تهايط. يلا هايط اكيد. انا انولدت مهايطي، فهمت؟ عطني مقامك طيب. ايوه عندي مليون شيء ما تقدر تاخذهم، ما تقدر تاخذهم. ايه ايه والله ولد عمي انت، ونعم يا ولد العم. نعم في حال. يلا تبغى المليون؟ لا، ما في مليون. تبغى المليون؟ لا، ما في. طيب خلاص انا بنعذبك بنعذبك. طيب انت شو تبغى المليون؟ يا اخو قاعد اصبر. لا، ما في مليون، ما في مليون. عجبني يا اخوي، اصبر بتفاهم مع ذا الزبدة. ابي افكك زين. تبغى مليون؟ وانت بكلبك. اوف ما انت معطيني مليون؟ ما انت معطيني مليون؟ يا هطف. طيب فك وفايتني برجال، فايتني رجل كرجل، فايتني رجل كرجل. ايه تعال. فك وفايتني رجل كرجل. يعني؟ فك بفايت زين. فك وفايتني برجل برجل. خليك رجال، لا تخليك بنت. يلا. ايوه تعال. ايه. دقيقة وقف وقف. ايوه ايوه تعال تعال. اوف. ايوه اوه بس فيها. اس. دقيقة. تعال تعال تعال. اس. تعال. اس اس. خذ خذ يا تعبان انت. تعال. اوف. غشيت، اخذت سلاح صح؟ ركبت والله. سلاح صح؟ وش ها؟ إيه، وش السلاح؟ سلاح كيف ذبحتني؟ ذبحتك. Admin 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 admin، هذا اختطفني. Admin admin هيلني. والله عاد ما خاف انا. ليش مدخلين عندكم في عصابة واحدة هاطف مثل هذا؟ خطف انت يا اخوي. يا اخي اختاروا ناس زينين. طب اسلوبك عليه حبيبي. يا اخي لا ايوه. حول عليه. يا اخي اختاروا ناس زينين يا نشا اخي. نشا بالله نشا بالله. مختارين هطف ليش؟ يا اخي خلاص شايف نفسك هطف. يلا اني هطف. يا الحمد لله. هه. هذا العظيم. والله في ناس شاهدين هافهم زيادة. في packaging مال لوز فيتون ما في السلام عليكم. فيتون. كابتن. كابتن. طبيعي. اوي. تعرفون احصل سلاح؟ سلاح. سلاح والعلم عند الله يا شيخ. لازم ترخصه. لا، انا ابغى بنو اخسر. ما تترخصه. كابتن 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 كابتن. هلا هلا هلا. تعرف حد يبيع اسلحة؟ انا ابي اسلحة. يبيع اسلحة؟ أبيع. طيب بابا يبي سلاح. تبي طقم كامل ب10 مليون. كيف كيف؟ اسلحة sniper shotgun فرد. لا لا انا ابغى خراط، سلاح فرد بس. فرد بس. بس. مليون. ما تشوفني خوف؟ تشوفني مع وليش؟ تشوفني مع تبي ولا؟ يا ابوي توكل توكل بس. لا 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 لا. ايوه اظني قاعد اسوي بجرب. او مستغنى عليه. يا اخي اقسم بالله والله. طلبت ادمن طلبت ادمن. وذكرك ما اعرف يا اخي نزلني اقسم بالله نزلني وانزلني. مثله نفس الشخص نفس الشخص مثله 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 نفس الشخص. انا اوريك انا اوريك يا كلب مثله انت. ايش مثله؟ ايش دخل مثله؟ انت مثل الشخص عارف. اي مثل الشخص؟ ايش مثل الشخص؟ ما فهمت. اقسم بالله جالس اقسم بالله اذا شفته real life لا بمسكه بعطيه back shots. لا لا ما يقول بس بعطيه back shots ما يقول بس. يا عمو ايش اسمه؟ انت مثله يا ورع معفن. زين ما عندي شيء. loot loot. loot عادي. خف ابغى صورة. الراس والكبد بس ابصر ابغى الراس والكبد. انا مصور فيديو كامل مكتوب. خربانة خلاص. ودها السلاح ودها السلاح. تبي تنزل لي fight؟ تعال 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 تعال. خف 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 خف. 2,000 years later. خف. عطى كوس ثاني. عطى نومه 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 تحت. بالضبط بالضبط بالضبط. افتح له peace افتح له peace قبل ما افتح له peace افتح له peace. يلا مع السلامة.